الدنيا في هذه الكلمة الختامية في ختام هذه المسيرة ستكون لنا كلمتان. الأولى سيلقيها الأستاذ القائد العلني من الشرق. السلام عليكم يا أهل العرب، السلام عليكم يا شعوب الأبطال، السلام على شجعان وشهداء غزة. نحن المسلمون لا يموت الشهيد عندنا، ما زلتم أحياء عند ربكم ترزقون. إليكم رسالة من المغرب الحبيب داخل أرض الرباط من فتاة مغربية. إني الآن أناشد بكل أشجاني وعواطفي إلى إخواني في فلسطين، نحن لن ننساكم، نفكر فيكم دائما، لكن ما باليد حيلة. خانونا ملوك العرب ورؤساء العرب، ما باليد حيلة. لو فتحوا الحدود لفتحنا فلسطين وعدنا إليكم الأعادي. ما بيدنا حيلة، نرجوكم أن تصمدوا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. إسرائيل زائلة، إسرائيل زائلة بإذن الله، إسرائيل زائلة. جينا اليوم لهذا الاحتجاج هذا من أجل غزة، من أجل فلسطين، من أجل بلاد القدس. جينا اليوم باش نحييوهم على المقاومة ديالهم، جينا باش ندعموهم اليوم، جينا باش نبينوا صوت المغاربة وصوت الشعوب العربية اللي كيقولوا أنهم لا يدعمون هذه القضية. نحن ندعمكم كشعب، نحن ندعمكم، نحن نحبكم يا أهل فلسطين، نحن نفقد الكيان الصهيوني، نحن نحبكم صدقا، لكن ما باليد حيلة. لو فتحوا الحدود لقاومنا، لو فتحوا الحدود لكنا معكم اليوم، لكن الله شهيد على قولنا وأفعالنا. نحن نحبكم أشد الحب، نحن معكم قلبا وقالبا حتى بهذه الوقفات الاحتجاجية، نحن معكم كل يوم وكل دقيقة وكل ساعة بقلوبنا. أقسم بالله العلي العظيم أننا لا ننام من الحزن. أنا من الأشخاص الذين تأثروا نفسيا كل مرة أرى فيها ناسا يموتون، كل مرة أرى فيها سفك دماء لأطفال أبرياء. هذا الشيء يقهرني ويقهر جميع المغاربة. جئت الرباط من أجل نصر فلسطين على إسرائيل ونتمنى الفوز العام لها. احنا كمغاربة وكفلسطينيين جينا نشاركوا في هذه المسيرة باش نشبشوا الحب ديالنا والفخر ديالنا الفلسطينيين والمجاهدين اللي كانين في حماس والشهداء اللي ماتوا. We're here to prove our love and our support and our happiness for Hamas and for everybody that is in Palestine and for the kids. And we're here, this is a message from Morocco to Palestine. Palestine will be free from river to sea. اليوم أقبلنا لمدينة الرباط من أجل نصر إخواننا في فلسطين ومن أجل أن نكون ضد هذا الصهيونيين. أرى هذا الكم الهائل من سكان المغرب من جميع النواحي ومن جميع الأنحاء. أنا شخصيا من مدينة المضيق وفرحت كثيرا لهذه الأشياء ولهذه المظاهرة الضخمة. نحن ضد الكهيون الصهيوني، نحن مع فلسطين، فلسطين حرة. أنا اليوم جيت نشارك باش نسمعوا العالم الصوت ديالنا ويعرفوا باللي حنا كنوقفوا مع فلسطين وباللي دوك الاخبار اللي كيخرجوا امريكان واسرائيل حنا ما كنثيقوهمش، وحنا دائما غادي نبقاو مع فلسطين لانه الابرياء كيموتوا كل نهار والرضع والاطفال والنساء كيموتوا كل نهار. خاصنا نوقفوا معاهم كشعوب عربيه ومسلمه. اليوم جينا حنايا كنعاونوا فلسطين وكنقولوا لهم اننا حنا معاكم وديما غندعموكم وديما غنكونوا في جنبكم. وتحيه فلسطين، وحنا باللي حنا ضد التطبيع، خاص يتوقف القصف للمدنيين والحصار ديال الطعام والاكل والشرب وهادشي كامل، خصو يتحب تحس ضد الانسانيه. بصفتي مواطنا مغربيا طنجاويا اناشد الشعب المغربي والشعب الفلسطيني فأقول حياكم الله يا شعب يا مغربيين، أنتم اليوم أظهرتم أنكم أكفاء ولقد كبرتم في عيون إخواننا الفلسطينيين. نحن معكم يا فلسطين، نحن معكم حتى الموت، نحن معكم حتى آخر عرق في دمنا. أنتم إخواننا ونناشد الشعب والحكومة
كفاكم مهزلة في شعبنا، كفاكم مهزلة لقد قهرتمونا ودمرتمونا أكثر من هذا وصمتنا على حقوقنا، لكن من أجل إخواننا الفلسطينيين قد نموت ونحن معهم إلى آخر دم، إلى آخر عرق قطرة دم. فلسطين حتى الموت، فلسطين حرة، ويحيى فلسطين ويحيى العدل وتحيا الحق. اليوم جيت لهاد المسيرة تضامنا مع إخواننا في فلسطين، الله يرحم كاع الشهداء. From the river to the sea, Palestine will be free. Nous sommes toujours là pour le peuple palestinien et nous serons toujours là. فرحانين بزاف حيت جينا هنايا ضامنا مع الشعب المغربي، حنا كنمثلوا واحد النسبة قليلة في المغرب اللي جينا من بعيد باش نمثلوا من كازا باش نمثلوا الشعب الفلسطيني هنايا. وحنا فريمون فرحانين بزاف وفرحانين حيت حنا دائما متضامنين معاهم، وان شاء الله فلسطين حره ان شاء الله. كلنا للخيانه رابينا، كلنا